ما احكي وياك. بابا اي. ما احكي وياك. اي. الله ما ياخذك واخلص. ايش قايل لنا البارحة؟ والله. اي بابا. شلون؟ اي يا ابوي، امور عائلية شاد ويا عائلتي. اخوي لا تتدخل بدون زحمة عليك. اخي عيب والله. ايش قايل؟ ما احكي وياك. كل شيء ما قايله، بس قلت له سوي لي عشاء ما سوت. وكل عدل. شلون حبيبي؟ شلون؟ انا يابا زين جاوبت. اكيد هذا ابنك؟ اي ابني بابا ابني. عاملك بهالطريقة؟ اخوي انت شنو، محامي، ابو المطعم؟ اخي عيب عيب. انا والدي. عيب. شاد ويا عيب. زوجتي. تعامل لي ابوك. شاد ويا زوجتي، هذا مخباط. زوجتك. لا تتجاوز اخوي. زوجتك شنو؟ هذا ابوك وبالوالدين احسانا. زين شنو هاللباب هاي؟ مو حبيبي. اخوي انت ايش عليك؟ شنو تتجاوز على عائلتي؟ حبيبي، مشاكل عندكم هاي. شوف الحق ايش يريد نزل له عليه. محتاجين اخوي شنو؟ سريعا. فضحتني قدام العالم. حاجة شي اخويا؟ شو مسوي؟ ما مسوي لك شيء بابا. انا حسابي لك بالبيت، انا اعرف شو اسوي بيك. والله كذا. لعب نفسي، لعب، اكل عدل، اكل عدل، اكل عدل جاي يقول لك. اي شيء اي بابا صار. هذا ابوك. يا ابوي لا لا تتدخل. تعامله لا بهالطريقة. تتدخل اخوي. ترى اموتك باوع. لا تتدخل. هذا مثل ابويا. عامله باحترام لا. شنو بس ادبتم اخوي، شنو معاني شنو؟ يلا قوم. حجي هذا حرامات ابنك. هذا ابنك هذا؟ شو تسوي؟ حرامات ربيته.